بلا ما يطيب لا اتاي لا قهوه، يكون عندها بحالنا عادي. قهوه درنا كويسين، داكشي اقتصادي زوين، خرجنا هو الميزان ديالنا لهاد النهار. منظر مزيون. جينا ولا فوق. مرحبا بكم العوائل. ها انتم اخوتي، هذه هي ميريندا ديالنا. الا كنتو معكازين بحالي، عكزنا على اتاي الصراحه، جبنا كرواسون و mille-feuille، عصير، شوية سقاطه. المهم ميريندا دايزها الكلام. يلا الأستاذة مريم، جيتي للطبيعة. دورة ولا في الخيال، زينة الصراحة. هذه وقيلة ال aloe vera، هذه حيت راه فيها 300 نوع. كاين نوع. شحال؟ 300 نوع؟ 300 نوع كاين ديال ال aloe vera، كاين اللي هو مسموم، كاين اللي هو صحي. واخا واخا. هاك هضرنا شوية على ال aloe vera، إلا عندك تجربة. ال aloe vera. بلاتي، يلا أستاذة. بالنسبة لهذه سميتها ال aloe vera ولا معروفة بالاسم ديال الصبار، فيها 300 نوع، ولكن كاين اللي فيه هو صحي وكاين اللي هو اللي غير صحي كيكون سم. باش كتفرق بيناتهم لان هو صحي، كتشد واحد الطرف من هذه، كتشد كنينيكس ولا ورقة بيضاء وكتحاول تحط الجل ديالها على ديك الورقة. ملي كتحط الجل ديالها على ديك الورقة بقى اللون ديالها طبيعي ابيض، كتكون لين هي صحية وصالحه للاستعمال الداخلي والخارجي. الا رجع اللون ديال الورقة صفار، عارفه سامة وخطيرة، ما ننصحش بها. المهم عندي تجربه على ال aloe vera، نتمنى يكون وصلت لكم شوية على الوالدين بروا، الصالحين بروا، والجمع بركة بروا، المراويين بروا، يا